9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. تعملنا تجميل. انا هرتش بدك تعملنا تجميل، انا حاعطيك انا البشارة وهال center اللي ناطرك بارض غير ارضك، بارض عربية ثانية، ممكن تكون كردستان، طلع لك كردستان حتطلع عليها ما في مجال. فظيعة. وراح تواجه منافس لإلك كثير كبير، منافس عم بيحاول يعطل عليك كثير امور، رح تقدر. sorry بس بدي اقطعك. نعم. انت مش حاكي قدام حدا انه انت بدك تعمل شيء بكردستان؟ وحياة الله. اي لا حلو، هيدي جمانة زقفة لجمانة، اكيد زقفة لها. ايه بس انه كردستان يعني اوف، واحد ما بتيجي بباله ابدا. تفضلي جمانة، sorry. Don't worry. لكن قلنا البشارة عندك دكتور، okay؟ بدي اعمل تجميل عندك من هلا بقول لك. For free. Okay okay. طيب، بالإضافة لتغيير مركز العيادة اللي عندك إياها هون، حتنتقل من مطرح لمطرح. كثير بس هيك حتغير الموقع، ما في مجال. أنت مولود برج الميزان والطالع تبعولك ميزان، باثنين ميزان العدل تبعولك، وخصوصا هلا الميزان عم تفتح عندهم بتغييرات إيجابية إن شاء الله. نعم.